سؤال اتكرر كتير الفترة الأخيرة وكان حواليه جدل كبير، فكان لازم نجاوب عليه. هما المصريين أصلهم فراعنة ولا عرب؟ وبصراحة اللي لفت انتباهي مش السؤال، لكن كمية الكلام اللي ملوش أي علاقة بعلم أو تاريخ، مع إن الحقيقة واضحة، ومش بس واضحة، دي موثقة كمان بالعلم، وهي إن المصريين الحاليين امتداد طبيعي لقدماء المصريين. واللي هتسمعوه دلوقتي ما هوش رأي شخصي أبدا، ده رأي علماء كبار زي الدكتور زاهي حواس والدكتور وسيم السيسي وغيرهم كتير، اللي اتبنت كلامهم على أبحاث واللي أثبتته الأبحاث العلمية ودراسات وتحاليل DNA للمومياوات. والنتيجة كانت إن المصريين الحاليين بيشتركوا في جينات كبيرة مع الفراعنة، وإننا كمان كمجتمع حصل فينا بعض التغيرات على مدار السنين، لكن الجذور واحدة ثابتة والجينات مش بتتغير، والتاريخ شاهد. الشكل والطيب المصري في أي حاجة من العرب؟ لا كلام ولا شبه ولا تصرفات ولا عادات ولا تقاليد إطلاقا. احنا لنا شكل خاص مالناش صلة بأفريقيا. أصل المصريين هم المصريين، ولا احنا عرب ولا احنا أفارقة. الصدمة الحضارية أو الصدمة العلمية اللي وصلوا إليها بعد دراسات عنيفة جدا أن جينات المصريين موجودة في الأسيويين والأوروبيين منذ 55 ألف سنة مضت. يطلع هذا البحث في الأمريكان جورنال اوف هيومن جينيتكس تحت عنوان Egyptians in all of us، المصريون فينا جميعا. فلما حد يقول ان مصر ام الدنيا، ام الدنيا جينيا، ام الدنيا من 55 ألف سنة مضت. المسلمين أقباط. يعني ايه أقباط؟ يعني مصريين قدماء. نحن جميعا من أهل مصر القديم. القبطي هو المصري، المصري المسلم من أصول مصرية قبطي، والمصري المسيحي من أصول مصرية أيضا قبطي. الغالبية الساحقة من مسلمي مصر هم الأقباط المسلمون الموجودين. مصر دولة قبطية سواء بمسلميها أو بمسيحييها، فاحنا كلنا أقباط. إذا كان هناك من يريد الانتساب فلينتسبوا هم لمصر. مصر مش محتاجة تثبت نفسها، مصر أثبتت نفسها للعالم كله من آلاف السنين، وصفحتنا والقناة بتاعتنا بدأت وهتفضل ضد التعصب لأي دين أو أي عرق أو نوع أو شعب. لكن كان في تجاوزات كتير، وفي وسط معلومات كتيرة بتشوه التاريخ حبينا نوضح الحقيقة بشكل علمي مثبت وبطريقة متحضرة وبمعلومات حقيقية مثبتة مش مغلوطة. وردي على كل من تجاوز ما لقيتش أحلى من رد الزعيم. اللي يشتم مصر عمره ما يكبر مهما عمل. مصر هي الأم، واللي يشتم أمه هو اللي خسران.